معاك حياة l'assistante ديال مسيو فريد الكناني، وصاني باش نديك تشوف département marketing. سمح لي بزاف حيت j'insiste، mais محتاجه بالوراق ديالك pour le badge. تقدر تصيفطهم لي par mail؟ Oui، bien sûr، نصيفطهم لك. كيفاش مسيو فريد تعامل معاك بديك la façon؟ يمكن عندي الزهر. Bah c'est normal، انا ماشي بحالك، انت زوينة وحياتك زوينه، عطا الله ما تبارطاجي. غير ما تنساش العشيوه ديالنا. داك هو النهار الكبير. دوز les ressources humaines، خذ التعويضات ديالك احسن لك. كيفاش les ressources humaines؟ دابا انا جراو عليا، ما قلتي والو كريم. ما قدرتيش. دويت، ما تكلمتش والو. كريم، انا غادي نهضر مع مسيو فريد. يا زهر، مابقاش عندك الحق تشوف. كيفاش مابقاش عندي الحق نشوف؟ واش نسيتي شكون انا؟ انا حياة كريم، نسيتيني؟ حيت انتي حياة، من الاحسن تخرجي على خاطرك قبل ما يلوحوك les agents de sécurité على برا. هادشي اللي غيطرا ليا كريم، حشومه عليك، انت عارف la situation ديالي، انت اللي عارف ماما كدير dialyse وانا اللي كنصرف على ولاد خويا، وعارف عندي طريطه الدار والطوموبيل، وحتى من ولاد خويا انا اللي كنربيهم. غادي نعطيك تعويض مزيان، عاوني براسك ما لقيتي خدمة. ما بغيتش تعويض، انا ما بغيتكش تخلى عليا، بغيتك تعاوني توقف معايا. حياتي، عندي بزاف ديال الخدمة هنا، وانت عندك شحال ديال المشاكل، موك وولاد خوك، من الاحسن نسيني عليك. كريم، غتسمح فيا حتى انت؟ داك ال badge.